شوفوا الناس مو حول الكعبة، حول الحسين، لبيك اللهم لبيك. ولا تستحي، عيب تستحي، استحي الأول من الله. وطوفوا مو حول الضريح، بالصحن تقدرون تطوفون. وشوفوني أنا صادق لو مو صادق، روحوا اسألوا، صلوا ركعتين، بعدكم متسع من الوقت، قولوا أبو علي كذاب ومنافق لو صادق الرجل. الآن حينما يحج الناس يوم عرفة اذهبوا إلى الحسين، ماذا تقولون للحسين؟ إن الحمد والنعمة والملك لك لبيك، ثم لك لبيك اللهم لبيك. أريدكم تحجون بالحسين، ما تسمعون ذولا كلهم ما لهم علاقة بالحسين. تبايعون الحسين، مو تقولون الحسين خرج يوم عرفة، تروحون للحسين. إن الحمد والنعمة لك والملك للحسين، حتى يقول الحسين هؤلاء أنصاري إلى الله. حتى تبايعون الإمام المهدي. إن الحمد، وتجون إلى الحسين تطوفون طواف، مو كامش بالشباك مثل إسرائيل العدو اللقيطة، وهذا حائط البراق، ولكم كلها إسرائيليات. هذا الحسين لازم يطاف حوله مثل ما يطاف حول الكعبة. ولكم اجوا على بحجة النسوان وتدافع النسوان، ليش الكعبة ما بيها نسوان؟ ياهو الأشرف الكعبة لو الحسين؟ يا علا.